Bonjour. Je remercie tous ceux qui se sont abonnés à ma chaîne durant cette semaine. Je vous remercie beaucoup. Et je réitère à tous ceux qui me regardent de s'abonner à ma chaîne afin de recevoir en instantané les informations et dès la publication de mes vidéos. Je vous remercie par avance. Merci. شكرا، شكرا، شكرا. السلام عليكم. Bonsoir mes amis. Nous sommes toujours le 8 novembre 2022. Où نقرا في Le Soir d'Algérie une très bonne nouvelle والشعب الجزائري كاع فرح على la nouvelle هادي و surtout les travailleurs تاع بكري، les anciens travailleurs algériens اللي غلقوا لهم الشركات تاعهم وجابوهم برا، وكان اللي داروهم les lois هذوك تاع تغلق الشركه وتروح retraite à 50 ans مساكن، طيشوهم برا، غلقوا les sociétés، de grosses sociétés غلقوهم. وعلى بالكم شكون اللي كان le défenseur des travailleurs، شكون اللي كان censé هو défendre في les travailleurs algériens؟ C'était الخبيث سيدي سعيد، devenu secrétaire général suite à l'assassinat تاع هذاك l'ancien secrétaire général تاع l'UGTA، le vrai، طلع هو. ومن بعد بن عمي ما على بالناش كيفاش il a manœuvré باش يدخل مع ال pouvoir، ولا un homme très important، ولا يمشي مع خو بوتفليقه alors le régent اللي كان حاكم البلاد، كي كان حاكم سعيد بوتفليقه كي كان حاكم البلاد، quand il est devenu خوه مرض هو اللي حكم البلاد ولا يديريجي، ولا هذا سي خونا معاه وين يروح يديه معاه ويضحكهم ويحكي لهم les blagues ويحكي لهم، ومع دخلها مع ال FCE مع البغل تاع علي حداد، وباع البلاد باع les travailleurs بالضحك تاعو يحكي شيات كبيره طريقهم شيات. وشتو les campagnes، la campagne اللي دارها pour l'élection تاع بوتفليقه وين خوف العمال، قال لهم لا تحوسوا توليو les années 90 les usines محروقين والناس تموت، ما تفوتوش على بوتفليقه، il faut voter pour بوتفليقه. وخلينا والسب والشمت des responsables algériens، des responsables étrangers. المراه اللي كانت حاكمه le bureau international du travail l'a insulté en direct في la télévision. الحاصل il était devenu un شيكور، un شيكور عم يحكم بحكامه ويجيري في l'UGTA كيما يجيري في كاش بيجري. Il faisait ce qu'il voulait. Eh ben, dans ce monde, كاين ربي العالمين. Bien sûr كاين ربي العالمين. Sinon les dérives تاع الناس اللي يوليو مسؤولين ويوليو فلاعينه، شكون اللي يقدر لهم؟ شكون؟ À part ربي سبحانه هو اللي يدير السبب كيفاش تتقلب عليهم الحاله. إذا تقلبت عليهم الحاله على بالكم الصرا جا الحراك، ما نقولش الحراك مبارك، mais جا الحراك il a chamboulé البلاد، والخماج كاع لقاو رواحهم dans les sales affaires، طاحوا حاجاكم في الخرا اللي هما ils l'ont créé. شغل الحراك. قلب الحالة، ومن بعد هما طاحوا في الخرا، في الوسخ، وحكموا. من بعد تحكموا كي الطومبات. هو ما نتشفاولوش، بصح ربي déjà عذبو او عطالو un cancer راهو يعاني به، وما نعرف لا يسلك منه ولا ما يسلكش. Mais هذيك وحدها la punition divine وحدها، mais كاين la punition sur terre humaine، العدالة. هم جابوه في الفخار، ولا بالكم باللي ما حبش يروح les convocations، حب يهرب وشدوه في l'aéroport و il a voulu faire des interventions. الحاصل واحد الرعد، هذا العبد هذا ما كانش كيما هو. كي تزيرت عليه زيروه، داو الحبس. هذا العام طلعوه في مارس واقيلا، ils l'ont écroué، جبدوه. ومن بعد فقنا علاش كان يشيت لبوتفليقه، وعلاه كان يشيت للسعيد، وعلاش كان حاشا يقود لعلي حداد. Après on a compris، في ال procès شفناه. هذا الغلط هذا دا des appartements، دا des locaux. هاد les appartements، les locaux، منين دا؟ دا من la mutuelle des travailleurs، la mutuelle هذيك اللي راهي مازال الحالة تاعها مش باينة. Y a aucun audit، c'est un gouffre d'argent la mutuelle. ضربوا عليها l'UGTA باش تحكمها. Ils avaient toujours réussi، c'est l'UGTA qui gère. Et ben دا هذا، دا لوليدو ولادو في زوج، داو deux appartements شراوهم عند la mutuelle alors qu'ils n'ont pas droit. لا لا، plutôt اسمحوا لي، deux fonds de commerce، داو deux fonds de commerce من la mutuelle، شراوهم من la mutuelle، وداو un appartement. ومن بعد هذا واش دار؟ راح مع l'OPGI à l'époque، كانوا يخافوا منه، باع لهم 17 دوبلكس. وليد سيدي سعيد شرا واحد 6 millions de dinars à l'époque. هنا في سيدي دوبلكس جاو في فوق عين بنيان en face la mer. عاود باعوا 17، باعوا 17 millions، باعوا 1 مليون، 1 مليار 700، شرا 6 millions de dinars le duplex وباعوا 17 millions، c'est-à-dire مليار و700. وزادوا داو ولادو في ثلاثة، زوجهم في الحبس وواحد هربان. داو حتى طلعوا واحد منهم دا logement social. واليوم كي زيروها ولا سيدي سعيد من الحبس à partir de la vidéoconférence، parce que مريض ما يقدرش يجيبوه، مش قادر يهدر. وراحت له هذيك نهار كان يبومبي ويسب في الشعب الجزائري ويسب في الناس، ولا ما يقدرش يهدر ويبكي. ما انا على باليش، ما على باليش. قال له ال président، قال له كيفاش ما على بالكش؟ ولادك صغار كيما هادو يقدروا intervenir، هما باش يدوا la mutuelle زوج حوانت فخمه، deux grands magasins. ها قال له ما على باليش، ما سمعتش. شوفوا كيفاش، باش تشوفوا كيفاش يوليو يكونوا يبومبيو راجل، ومن بعد يولي كي حاشاكم كي المدامة يبكي، قريب بكى. ولا كيف كيف قال لا، شرينا درنا la demande normale. قالوا كيفاش normale؟ Vous n'avez pas le droit. Ça, c'est la mutuelle, c'est pour les travailleurs. للعمال. Même pas les retraités, للعمال وقيلا. Si je ne me trompe pas. العمال باش la mutuelle هذيا، العمال يلموا في دراهم باش يلموا dans la mutuelle هيك، la mutualisation. ومن بعد يجوا ناس برانيين ما خدموا ما والو، ils sont pas des travailleurs، ils profitent. الخبيث هذا. هم الحمد لله يا ربي. ونقول لكم انا autour de moi, vous pouvez pas savoir شحال الشعب فرح له. هذا لابس كسكيطه ويبومبي على الناس، يمشي عنده طوموبيل blindée، عنده les gardes-corps تاع la police وتمشي موراه، les gardes-corps يمشي مع sous protection. شكون اللي يقدر يهضر معاه؟ شحال خطره moi qui du quartier من Belcourt، وين ال siège تاع l'UGTA في Chabanneuf، شحال خطره يجي يدخل يكاري، كاين عمال ليسونسيوهم كيما نديرو لهم، يجيو يهضروا معاه، ما يخليوش la police، les gardes-corps تاع la police ما يخلوهمش يهضروا معاه، يحبسوهم، يحكموهم، وندير لهم un poste de police مع الدخله. كي تجي داخل l'UGTA لازم تكون عندك rendez-vous ولا واحد يستناوك، ما يخليوش تدخل. السياسه les travailleurs algériens، روحوا شوفوا خير، ماشي نكذب عليكم، روحوا شوفوا un poste police، تجي عندك راك رايح، راني رايح، لا عندك convocation، معناتها هي راه طبق. Alors هذا الخبيث هذا اليوم à partir de la cellule تاعو ولا يبكي، ولا يبكي، ما قدرش يهدر ويلعب السينما باللي ما قدرش يهدر، parce que ماذا بيه كاين قانون خرجوه تاعنا باللي واحد كي يكون مريض كبير ومريض ينجم يخرج يجوز الحبس تاعو في الدار. هاو يحوس، هاو يدير السينما باش كي غدوه quand il sera condamné يديروا له ال dossier هذا باللي les cancéreux هكا، ويروح للدار يريح في دار، يجوز الحبس في دار. هذا قانون واحد اللي دار حاجه اخويا كبير ولا مش كبير، كانش لا ما كاينش بلاصه في الحبس، faut construire des prisons باش نسيبو السبايل. ولو construire des prisons، لا لا، سيبو غير في العفازيه، اطلق الشارع برا، اطلق واحد كبير في عمره اللي فايتين 65 و70 وكلش، مرضى عندهم يجبوا يخرجوا يروحوا للدار يقعدوا في ديارهم. لا، c'est interdit، c'est pas normal. كبير ولا مش كبير، كبير ولا مش كبير، اللي دار غلطه يخلص ويجوز الحبس تاعو كيما l'Algérien normal. زيد عنده donc جوج ولاد راهم في الحبس. Alors procureur général طلب على هذا الخبيث تاع سيدي سعيد، طلب له 15 ans de prison، ولادو واحد 10، واحد 18. ما على بالناش دوكا ال jugement كيفاش، le président du tribunal يحكم، parce que c'est pas la même chose، procureur ينجم يطلب، président ينجم يهبط ولا ينجم يزيد، on sait pas. Mais باش تعرفوا بركا، هذا il a intervenu لوليدو مع موبيليس. واش داروا له موبيليس؟ وليدو عنده واحد petite شركه صغيره، عطاو له، دار contrat مع موبيليس sponsoring، يعطيو له 33 millions de dinars، 3 ملاير 300، باش يدير spot publicitaire تحت موبيليس على l'Algérie، على ال tourisme en Algérie. Jamais ما هذا ال spot ما il a été produit وما عقب وما جاز، والدراهم داهم وليد خالد تاع سيدي سعيد وهربان à l'étranger l'étranger. باش تشوفوا هذا باع العمال برفع الشمع، باع بعد بيجو كاع بالعمال. Pourquoi؟ Parce que دخل في la bourgeoisie ولا يمشي مع المعلمين، يروح نفسيو، يقعد معاهم، ياكل معاهم ويضحك معاهم ويدير، ومن بعد خلاص راحت له. هذيك la fibre تاع la solidarité مع les travailleurs راحت له، ما على باليش بيهم. يتبع واش يدير عليه حداد في ال FCE و le premier ministre سلال ولا يحيى، في زوج ساعات اخي، على بالكم، ساعة هذا ساعة هذا. ونهار جا تبون premier ministre، هذا il a comploté مع علي حداد باش ينحاو مع bien sûr سعيد ينحاه. Ils ont comploté هو وعلي حداد contre تبون pour l'évincer، parce que باش تعرفوا بلي تبون quand il est devenu premier ministre، il s'est intéressé au travail تاع le TRHB. قال شنو هذا الخدمه هذه؟ يديو في les avances، يديو في les avances، ما يحلوش في les chantiers. Il a voulu s'intéresser. Et ben Ali Haddad lui a déclaré la guerre en direct في la télévision وقال c'est pas nous les prédateurs، c'est lui le prédateur على تبون premier ministre. وقال en aparté، قال ses jours sont comptés. والناس الكل تعرف كيفاش تنحى تبون في la villa تاع les Kouninef، كانوا خابطين يشربوا، ils ont décidé نحيو. هاي اليوم حكمته la justice avec des dossiers d'état، des dossiers تاع الصح. C'est pas قال تبون شراها ولا الدعايات من بعد يخزن الدعايات، non non، ça n'a rien à voir، c'est des dossiers palpables. الحوانيت على اسمهم، l'appartement، le contrat مع موبيليس والمعلم تاع موبيليس، l'ancien PDG تاع موبيليس هنا وفي tribunal راح يشارع هنا. Alors voilà واحد اللي كان ي menacer الشعب، كان يخوف الشعب باش يفوتو على بوتفليقه quatrième ولا cinquième mandat. كان في quatrième mandat كان يخوفهم، راح الصحراء، هذا راح الصحراء ودار discours وقال لهم لازم تفوتيو على بوتفليقه، sinon نوليو لا les usines محروقين وال terrorisme يعاود يوليو، les bandes islamistes يعاود يوليو. ها اليوم انا franchement فرحت له هذا اكثر من سلال واكثر من يحيى اكثر. هذا petit minable de rien du tout ولا grâce au poste اللي طلع فيه ولا وشراوه ولا وقيلا لما كنت ربي ولا ال quatrième homme puissant في l'État algérien، quatrième je crois. ما نحسبوش بوتفليقه، نحسبو سعيد بوتفليقه، القايد صالح، علي حداد، ومن بعد ولا هذا هو ال quatrième homme puissant في le pouvoir de décision. هذا كان يقدر il peut prendre n'importe quoi. من هذه اللي سمعنا بهم، هذو الدوسيات اللي راهم محطوطين اليوم في ال tribunal ممكن يعاودوا يبانوا d'autres. Y a des choses encore، y a beaucoup de choses. L'argent تاع la mutuelle ورا y a pas d'audit. ورا الدار تاع la mutuelle كيف تصرفوا؟ ورا des milliards، des milliards ورا. L'État ne veut pas ouvrir le dossier. L'actuelle direction تاع les GTA كيف كيف، واحد حاب يمسوا la bombe تاع l'argent de la mutuelle. Mais n'empêche que l'essentiel راه في الباطن، ولادو راه في الباطن معاه، واحد راه هربان ما عنده وين يروح، ولازم العدالة تحكم عليه تاع الصح. بركاونا من التمسخير. Le procureur a demandé 15 ans، il faut le suivre. هذا en plus راهو il a détruit des milliers، des milliers de travailleurs، طيشهم برا، باع عمال باعهم. Il doit être puni. Ce n'est pas le cas يعطيو له 10 ans، يعطيو له 8 ans، là c'est pas normal. لازم plus de 15 ans. Vous êtes dans un pays qui se هذا راهو هذا يجوز condamné à mort هذا. Allez, السلام عليكم.